بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تحوير غسالة فول اوتوماتيك قام بها فراس واحد الاصدقاء وبمساعدتنا، يعني اشتركنا ثلاثة بهذا التحوير. التحوير كل سهل. الغاية من التحوير احيانا نوبات يصير تكلفة الكارت اللي يسيطر على عمليات الغسالة كلش غالي، يوصل الى ورقة وشوية تقريبا 150,000. فالناس يعني ملت من هاي الحالة، فرادوا صاحب هاي الغسالة راد يسوي تحوير بأنه تشتغل حالة الغسالة العادية. التحوير هو كالآتي. هذا طبعا الكارت مالها راح تصليح وما صار له أي علاج. هنا عندنا موجود هذا الماطور، هذا الماطور يشتغل على 24 فولت. هذا هو ياخذ إعازات من هذا الكارت ويحول لنا بعتلة، يحول لنا إما للأسفل أو للأعلى. فكان يحول لنا هذا الماطور بين النشاف والغسيل. هسه الحاله اللي بيها هسه هي على مرحله النشاف. لاحظ بانه هذه العتله ما معشقه ويدش لي، اذا تعشق لي فوق تصير غسيل. فالشيء اللي سويناه طولنا الذراع مالتها، الذراع مالها واصل لهنا، طولنا لها ذراع وخليناها لها حبل نفس حبل مال تشغيل مال المولده، ونقدر نسيطر من عنده. هسه راح نسوي لكم الحركه الميكانيكيه. لاحظ فلتها، لاحظ هسه تحول تعشيق مالته، رجعها على الوضع الاعتيادي، فنقدر نتحكم بيها بين الوضع الاول والثاني. هسه راح نشوف طريقه التحوير اللي سويناه. هنا الحبل اللي سويناه له عقده هنا، تشوفون هاي فتحه. فالطريقه الاعتياديه هالشكل راح تكون غسيل. من نسحبه سوينا له دلاله لصاحب الغساله، يسحبه والعقده تكون برا تحول للنشاف، يعني تحب للاعلى. فهاي الطريقه من هنا يحور. هنا الشيء اللي راح نسويه هسه بالنسبه للتايمرات، هسه راح اشوفكم. هسه راح نفحص، نوصل كهرباء ونشغل غسيل. لاحظوا هاي الغسيل. هسه تشتغل مرحلتين. نجي نريد نحول للغسيل للنشاف العفو، راح نسحب هاي ونصعدها لفوق ونشغلها. لاحظ راح تشتغل كامل طاقتها على نفس التايمر، ما يأثر، لأنه استمرارية الدوران بين ما يحول الماطور للمرحلة الثانية يبقى يشتغل احتياط. لاحظوا هسه حول وبقت نفس السرعة مالته، يعني راح يشمر لنا المي وينشف لنا اياها. شغلة اعتيادية، فحبينا نوضح لكم هاي الطريقة وشكرا لكم.